ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بصوا صلوا على النبي بقى كده. بصوا هنعمل ايه النهارده؟ بصوا بقى، علشان في ناس كتيره سالتني ازاي انقي الكرومب. بصوا مهويه ازاي، مش مكتومه. هي دي الكرومبه ايه اللي تجيبيها، كرومبايه كده ايه مش مكتومه، تكون مهويه. الورق بتاعها بيبقى خفيف، بيبقى كمان ما فيهوش عروق كتير، وبترمي معاكي ورق كتير على فكره والله العظيم. بصوا اهي دي كلها اهي زي ما انتم شايفين كده اهي، ما شاء الله عليه. عشان في ناس كتيره سالتني ال ال الورق الكرنب انا بجيبه مكبوس وكده بلاقي فيه عروق كتيره جدا. تمام، نقوا الكرنبايه اللي هي ايه مش مكبوسه اهي، زي دي كده بالظبط اهي. بصوا في واحده تانية صغيره، في واحده تانية صغيره اهي برضو مهويه خالص اهي. تنقوا الكرنبايه اللي هي ايه تكون ايه مش مكبوسه. الكرنب طبعا دلوقتي للخزين، تجيبي كميه وتخزني وتحطي في الفريزر، هينفعك في رمضان والله العظيم تحفه. ورخيص على فكره، يعني دلوقتي ارخص حاجه في الكرنب، ارخص حاجه هي الكرنب بصراحه. كرنبايه ب5 جنيه وب6 جنيه بصراحه حلوه قوي. يعني هاتوا دلوقتي وخزنوا. بصوا بقى، يعني علشان في ناس كتيرة سألتني عن الكرومب وبيجلد منها، في تعليقات كتيرة والله العظيم بتجيلي على الكرومب ده بالذات في الأيام دي. إيه، أنا هقول لكم من أول حاجة لحد بصوا لحد ما تسووه ازاي، عشان ما يطلعش معاكم النص مش مستوي. في ناس كتيرة قوي بتشتكي ان الكرومباية كده من النص تكون مش مستوية، مع ان الرز يكون مستوي ومهري. تمام، يعني هقول لكم على كل الحاجات. دلوقتي بصوا انا بشيل كده العروق اللي هي ايه الخضرة قوي ديت، اللي هي ملهاش لازمة، يعني انا بسميها ملهاش لازمة. بصراحة انا بحب ايه الورق تكون طرية كده وحلوة. الورق الناشف ده ما بحبوش ابدا. بقور كده الكرنباية كده من فوق. طبعا يعني البنات اللي لسه بقى متجوزين جداد والكلام ده، هم اللي هيعرفوا الكلام ده، يعني هم اللي هيستفادوا بقى من الكلام ده. تقوري الكرنبة ازاي، تسلقيها ازاي، تقطعيها، الكلام ده كله. تمام، جبت كمان الكرنبايه الصغيره. الكرنب دلوقتي يا جماعه والله العظيم رخيص جدا. انا جايبه الكرنبتين دول ما شاء الله ب9 جنيه او ب9 جنيه. كرنبايه ب6 والكرنبايه ب3، بصراحه حلوه قوي قوي. جيبي بقى كميه، يعني جيبي مثلا 4 أو 5 كرنبات كبار كده. هي مش هياخدوا منك 20 جنيه ولا 25 جنيه. وقومي ايه يعني سلقيهم 3/4 سلقه كده، وحاطه فيهم معلقه سكر في ميه السلق، معلقه سكر وكمون، ما تحطيش ملح. ماشي، وايه وقطعيه، وطبعا حطيه في الفريزر والله العظيم يقعد معاكي سنه. مش هيحصل له اي حاجه ابدا، ويبقى تحفه بجد. مش هيسود معاكي ولا يجلد ولا اي حاجه. اهم حاجه السكر، السكر كمادة حافظه ليه طبعا. هبتدي بقى ان أنا انزل هنا عشان انا مش هخزنه فهعمله عادي، هتبقى ملح وحطيت شويه كمون بسيط كده برضو مش كتير عشان ما يمررش معاكي. تمام، يعني الكمون مش هيبقى كتير. اللي وصل معايا دلوقتي لحد دلوقتي يضغط لايك على الفيديو واعملوا اشتراك في القناه طبعا. قناه مطبخ ميوشه، وهي كانت يوميات ميوشه ماشي، بقت مطبخ ميوشه عشان انا خلاص يعني كل حاجه تخص المطبخ بعد كده ماشي. طبعا ممكن فيديوهات طبعا ترفيهيه والكلام ده ماشي، بس الاساسي هو المطبخ ماشي، عشان نبقى متفقين بقى. اضغطوا لايك بقى، فرحوني كده باللايك بتاعكم، مش هتخسري اي حاجه خالص انك انت تضغطي لايك يعني. ما تبقاش بخيله بقى. ما تبقوش بخله كده. حط لايك واعملوا اشتراك في القناه واعملوا تعليق حلو زيكم، قولوا انتوا بتتابعوني من انهي بلد، وكمان بتسلقي الكرنب ازاي، وايه هي طريقتك في عمل الكرنب ماشي، وازاي التكات بتاعتك اللي انت بتعمليها بتخلي الكرنب كده يوصل لاخر الشارع. في ناس كده والله العظيم اساتذه اساتذه في المحشي الكرنب، وانا منهم طبعا. مش غرور والله العظيم، بس انا بعمل تحفه بجد. هنا سلق الكرنب لازما. الناس اللي بتقول الكرنب معاها مجلد بيطلع مجلد معاها، لازم تسلق الكرنب كويس جدا، يكون طري كده معاكي، مش يعني ايه مش تهريه، اهم حاجه ماشي. بس انا هوريلكوا دلوقتي المرحله اللي انا بعمله فيها، يعني بيخلي كده الورقيه طريه وفي نفس الوقت جميله جدا جدا، ومش مستويه قوي قوي يعني، مش مهريه اهو. بصوا هي دي بقى اهو. انا يعني ايه يكون كده ايه طري كده معاكي. تمام. علشان ما يجلدش معاكي والكلام ده، لازم تعملي الكلام ده. اما في ناس بقى بتحط في الميه وبتطلع، تحط في الميه وتطلع، طبعا ده طبعا بيبقى ناشف معاها، فبالتالي لما تيجي تحشي وكده يكون عايز سوا كتير،
والرز طبعا بيتهرى معاها على طول، الورقه بتاعت الكرنب ما بتستويش بسرعه. تمام. فانت لما تسلقيه كويس، لما تيجي تسويه، هتلاقي الرزايه استوت مع الورقه بتاع الكرنب. انتوا فاهمين ولا مش مستوعبين اللي انا بقوله؟ فهي دي الحقيقة. يعني في ناس كتيرة بتقولي المحشي مش مستوي معايا، بيطلع مجلد كده ومش مستوي، مع ان الرزاية مهرية. يعني سبحان الله. يبقى كده المشكلة في السلق، المشكلة في طريقة سلق الكرنب. تمام. في ناس بقى بيطلع معاها المحشي من فوق كده مستوي، ومن القعر كمان مستوي تمام، بس من النص مش مستوي، ولا رز ولا ورق. ده عيب تسوية، عيب انك انتي انك انتي رصة الكرنب فوق بعضه مكبوس يعني. وفي نفس الوقت حاجة تانية، ان الشوربة ما بتوصلش لنص الكرنب. تمام. ففي مشاكل كتيرة، في حاجات كتيرة ممكن تعمليها. بص بقى انا يعني ايه، هسلق بقى الكرنب مع نفسي كده. جبت بقى ربطة شبت وبقدونس وكزبرة، بس بقى كتر الكزبرة شوية. تمام. بتقليل البقدونس وتكتري الكزبرة. اقطع بقى الخضرة كده، غسلاها طبعا ونقعها يعني في مية وخل. اهم حاجة غسيل الخضرة ده، اهم حاجة بصراحة. تمام. انا اتعورت في ايدي، اتعورت في اللحظة دي انا اتعورت في ايدي، بدل ما اقطع الخضرة قطعت ايدي. بس مكملة برضو، مكملة، كان لسه برضو ايه لسه يلا الحمد لله، الحمد لله. المهم قطعت كده الخضرة، وهبتدي بقى ان انا ايه احطها في طبق كده واركنها على جنب، وهنقطع بقى الورق. طبعا انا كنت بقطع الخضرة عبال ما الورق الكرنب يتسلق ماشي. يعني ايه، قلت ايه مكسب وقت. قمت بقى خلاص الورق الكرنب اتسلق، وقمت ايه جايبه كده اربع كرنبات فوق بعض، 4 ورقات كرنب فوق بعض كده. وشوفوا هنعمل ايه. هقطع كده اهو زي ما انتم شايفين 4 اهو، حطيتهم فوق بعض كده بالطريقه دي. هقطع الورق كلها مع بعض. دي اسهل طريقه لتقطيع ورق الكرنب، والله العظيم، ما ولا اهدار ولا اي حاجه. بتقطعي كده اهو زي الفل، زي الفل كده. بس اهو ممكن بقى اهو المحشية خلاص. تمام. بصوا اهو، يعني المحشية كمان ممكن تقطعها كمان نصين اهو زي ما انتوا شايفين. عملت رول كمان، يعني هتقطعها كمان كتير، يعني ما فيش اهدار. وكمان عملت معاكي ما شاء الله ورق كتير. الطريقة دي تحفة، انا بعملها على طول بصراحة. الطريقة ديت يعني انا بعملها لما يكون ورق الكرنب كده مش يعني مش فيه عروق كتير، بعملها على طول عشان ما اقدرش ورق كرنب. تمام. بحط كده 4 فوق بعض، 5 6 براحتك، بس لازم أن يكونوا يعني نفس الطول. يعني ايه يعني استلقطي كده كان نفس الطول بتاع ايه الكرنب. اهو زي ما انتم شايفين حطيت 4 كده، الكبيرة تحت، وقمت ايه الصغيرين شوية كده صغيرين عنها حطهم فوق. وقمت مقطعة العروق بس كده، ومقطعة ورق الكرنب عادي جدا اهو زي ما انتم شايفين، على قد بقى المحشية اللي انتي بتحبيها. انا بحب المحشي يكون ايه يعني مش صغير قوي قوي ولا كبير قوي، يكون وسط. دي هقطعها على 3. تمام قوي. وعملت لي رول كمان، يعني ممكن المحشية تقطع على نصين اهو. تمام كده اهو. في ناس بقى بتعمل كده دي الطريقة التانية، انك انتي بقى تعمليها رول كده وتقطعيها كده. في ناس بتعمل كده وفي ناس بتعمل كده. انا اقول لك 3 تقطيعات، التقطيعة اللي انتي اللي عجباكي اعمليها، السهلة بالنسبة لك اعمليها. تمام. في ناس كده اهو بتقطع هنا اللي هي العرق اللي فوق ده وخلاص، برضو مش بيهدر وفي نفس الوقت حلو. بس المنجز بالنسبة لي هو الاربع او 5 عروق في مرة واحدة دول، بصراحة منجزين جدا. هقطع بقى كرنب كده مع نفسي، بس هنعمل الخلطة الاول. هعلق على الخلطة كده اقطع بصل كتير، 3 بصلات كده كبار، مش كبار او متوسطين يعني. بحط منهم بصلتين ونص كده في الخلطة، وبحط كمان هنا الثوم، 2 3 توم، يعني مش بكتر برضو توم ماشي. باقي الخلطة دي انا بتبل بها البط، او بتبل بها ايه، باقي البصل اللي انا حطيته في الكبة ده انا بتبل بيه البط ماشي. انا حماتي ما شاء الله يعني بعتلي نص بطة ماشي، نص بطاية حلوة يعني. فالمهم قلت ما ايه ما تبلها كده واظبطها عشان ايه. بحبش ريحه الزفاره خالص في الفراخ او البط بصراحه، بحبش خالص. فبحب ان انا اتبله قبل ما اسلقه ماشي. حطيت هنا الطماطم اول ما البصلايه كده دبلت كده، قمت حاطه الطماطم وحاطه معلقتين صلصه بيوريه، وحاطه بقى هنا الملح والكمون والكزبره الناشفه والبابريكا والفلفل الاسود وبهارات مشكله براحتك بقى، تحطي زي ما انت عايزه، وحطي معلقه سكر
ماشي، معلقه سكر وكده. عايزه اقولك بيخفف شويه من الحموضه بتاعه الطماطم. بس اول كده ما تتسبك هقول لكم بقى، اوريكم شكلها. هسيبها كده على نار لحد ما تتسبك. هنا البط طبعا كنت غسلاه كويس جدا. هبتدي بس ان انا اعمل كده يعني تقطيعات فيه كده علشان التتبيله. تمام. بس جبت هنا البصليه كده صغيره، قطعيها كده وابشريها بالمبشره، حطي عليها ملح وفلفل وهدعكها كويس جدا جدا، واحط على معاها ليمونيه. تمام. مع اني اصلا البط كويس بس احط برده معاه ليمونيه. وهبتدي ان انا اتبل البط بتاعي. هدعك ده كله بقى في البصليه ديت. عايزه اقول لكم بتضيع اي ريحه زفاره خالص. هنا التسبيكه ما شاء الله، بصوا اهي ما فيهاش ولا نقطه ميه. تمام. هبتدي بقى انزل على الرز بيها، او ممكن اشوحه تشويحه بس انا مش عايزه اشوح الرز. تمام، عشان كده الرز كده يكون مفلفل جوه المحشي. ماشي. هبتدي بس احط هنا الرز. حطيت هنا نص كيلو رز او 3/4 رز. تمام. براحتك بقى على حسب بقى هنا الكرنبتين دول هيقعدوا مثلا كيلو رز. انا حطيت كيلو الا ربع. ماشي. وما شاء الله ولا فض. يعني عايزه اقول لكم الرز كان على قد الورق بالظبط. والله العظيم انا لو يعني مش عارفه اقول لكم ايه. مش عارفه. حطيت نفس البهارات اللي انا حطيتها في التسبيك، حطيتها كمان على الرز. وحطيت بقى الخضره، وشمي بقى احلى ريحه. عايزه تشمي اكتر في الريحه، جيبي بصلايه صغيره كده ابشريها ودعكيها بملح وفلفل وايه، وحطيها في الخلطه. عايزه اقول لك يعني تحفه. تمام. انا جبت كده بصلايه قطعتها هنا بصلايه صغيره، قطعتها كده هنا جوليان. وهبتدي بقى افرغها كده من بعض، واحط بقى هنا طماطمايه برضو صغيره كده. يعني ايه، الفرشه اللي تحت المحشي ديت بتخلي ريحه المحشي تحفه. والله العظيم تحط قرن فلفل ما شاء الله عليها بجد. تحفه تحفه تحفه. طباخين اصلا اللي بيبقوا في الافراح وكده بيعملوا كده اصلا. حطيت برضو من العيدان بتاعه الخضره اللي انا كنت مقطعاها، وحطيت هنا فلفل فلفل حراق. براحتك بقى عايزه تحط، بس على فكره ما بيأثرش في طعم المحشي خالص في الحرقان ولا الكلام ده خالص. وهبتدي بقى ان انا احشي. مقطعه طبعا الورق الكرنب. والخلطه تجنن بجد، الخلطه تحفه. مين بيحب ياكل الخلطه كده؟ بجد انا بعشقها كده اصلا. ابني بصوا عايزه اقول لكم هو قاعد جنبي كده كل شويه بيحب الرز جدا، الرز المحشي. يعني ما هو ما بيحبش الكرنب اصلا، ما بيحبش ياكل الكرنب، فبياكل رز المحشي بس. يعني بيفك الكرنبايه كده وبياكل الرز بتاع المحشي. تحفه. تيجي بقى ان انا احشي كده. اهم حاجه انك انت ما تكبسيش الورق، يعني ما تكبسيش المحشي كده فوق بعضه. يعني رصه يمين ورصه شمال، انتوا فاهمين؟ رصه كده تحمليها يمين وفي رصه شمال، يعني اعملي عكس عكاس. الرصه الاولانيه عكس الرصه التانية، وهكذا عشان الشوربه. يعني لو انت بتسقي كده المحشي الشوربه تنزل في كل محشيه، انتوا فاهمين؟ عشان ما يبقاش معاكي مستوي من النص من فوق مستوي ومن النص مش مستوي، او زي ما انتوا شايفين كده. انا هعمل رصة كده بالطول، ورصة كمان بعدها بالعرض، وهكذا. تمام. اهو المحشي بصوا اسهل ما يمكن بجد. والله العظيم محشي الكرنب ده اسهل مما يمكن، احسن من ورق العنب بكتير. يعني ورق العنب ده بيحتاج غلبة، والله العظيم غلبة وما بعدها غلبة. بس كده هبتدي بقى ان انا ايه احشي كده مع نفسي. هنا البط كنت سلقته يعني سلق البط عادي جدا. حطيت معلقه سمنه صغيره خالص. بس انا هشوح البط بقى ببصلايه وطماطمايه وجزرايه ورق لوري وحبهان والكلام ده كله، فلفل اسمر وكده. ونزلت عليه بالميه المغليه، ونزلت كمان بمرقه دجاج وخلاص. هبتدي بقى انا اسقي المحشي خلاص. عايزه اقول لكم يعني ما شاء الله الكرنبتين دول عملوا معايا حلتين ما شاء الله كبار. زي ما انتم شايفين كده، دي اول حله. الحله التانية ممكن اسويها بكره او بعده على حسب بقى. ابتدي حطيت بقى واحده مرقه دجاج كده، ويعني ايه على الوش كده، او دوبها في الشوربه. براحتك. حطي بقى لو فايض معاكي بقى خلطه من بتاعه المحشي، حطي كده معلقه على الوش، بيبقى تحفه. بيبقى المحشي احمر وتحفه. المحشي يطلع احمر اصلا دلوقتي. عايزه اقول لكم والله العظيم تحفه جدا. هقول لكم بقى العقد بتاع المحشي الصحيح، انك انت تشوفي الشوربه كده من الصف اللي قبل الاخير. الصف اللي قبل الاخير تشوفي الشوربه كده من عليه. ماشي. اول ما يتشرب توطي النار عليه خالص خالص، يقعد ساعه الا ربع مع نفسه، نص ساعه، ساعه الا ربع براحته. بس المحشي هيقعد ساعه بالظبط. ربع ساعه يتشرب فيها، والتلات ساعه ده هيستوي فيها. احمر بقى البط كان استوى وكان تحفه بجد.
وعملت لسان عصفور كمان، وحمرت البط طبعا زي ما انتم شايفين كده. تحفه تحفه تحفه. الاكل النهارده كان تحفه بجد، مع ان اكل حاجه يعني بسيطه جدا، ولكن برضو ايه، عايزه اقول لكم المحشي الكرنب ده في الشتاء يعني ما اقولكوش، يعني هو الراعي الرسمي للشتاء. خلاص المحشي استوى اهون، بس هو لسه بيتشرب، بيتردد يعني. هو مش عارفه يعني ايه بيتردد وكده، بس هو بيقولوا كده، الناس الكبيره بتقول كده. هقعده بقى نص ساعه كده بقى مع نفسه كده على نار هاديه، وبعد كده هغرف معاكم. بصوا بقى خلاص المحشي استوى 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 استوى، يعني الحمد لله، يعني تحفه تحفه بجد. هو المحشي هون زي ما انتم شايفين، يعني مفيش ولا كلمة. المحشية اصلا يعني مفلفلة، وبصوا مفيش مش معجن ولا اي حاجة خالص، وهتلاقي كله مستوي من اول محشية لحد اخر محشية. ما شاء الله عليه. حاطط برضو قرن فلفل كده، ايه، يدي كده ريحة كده وطعم حلو. بس هبتدي بقى ان انا ايه اغرف الشوربة لسان عصفور. وشايفين المحشي والله العظيم حكاية حكاية. اصلا المحشي بشوربة البط اصلا حكاية لوحده. هغرب بقى الشوربة، شوربة لسان عصفور بقى بالبط، او ملوخية بشوربة البط، يا سلام تحفة. لو وصلتوا معايا لحد دلوقتي يا ريت تضغطوا لايك على الفيديو، وتعملوا اشتراك في القناة. مش هقول تاني بقى، ضغطوا لايك. لايك ده لايك يعني مش حاجة. لايك يا جماعة، لايك وتعليق حلو زيكم بس. اشوفكم على خير الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.